السلام عليكم. غادي نبداو هاد لي فورمول دو ترانسفورماسيون، نبداو نرجعوهم شويه. عندنا لو سيركل تريغونوميتريك، هو هذا اللي كنشوفو عندنا، وهذا لو سيركل تريغونوميتريك. غادي يكون عندنا واحد، مثلا واحد اكس، ان نومبر غيال اكس ابارتيان ار، في ار يقدر يكون 1000 ولا 2000 ولا 2000 بي ولا ما عرفناش. غادي نمثلوه في الدائره المثلثيه، دائما هذا المنحى الموجب كور لو سونس ديريكت. عندنا هاد اكس هذا، إلا بغينا المماثل ديالو بالنسبة للمحور الآراتي، هو محور الآراتي، محور الأفاصيل، لاكس ديال لي كوسينوس، لاكس ديال لي سينوس. إلا بغينا دابا نمثلو المماثل ديال هاد إكس هذا بالنسبة للمحور الآراتي، غادي يكون هو هذا. بغينا المماثل ديالو بالنسبة لمحور الأفاصيل، غادي يكون تقريبا هو هذا. هذا الشكل راه مرسومش عندي مزيان. دونك المماثل ديال إكس، إلا كان إكس هو هذا، هذا هو زيرو. إكس هو هذا، غادي يكون هنا ناقص إكس. هنا عاوتاني غادي نديرو المماثل بالنسبة للمحور السيمتريك بارابور لاكس دي ويكغيك، غادي يكون هنايا شحال غادي يكون، هي الفكرة. اش كنلاحظ إكس مع موان إكس، يلا نبداو نخرجو المعلومات. كوسينوس ديال إكس مع كوسينوس ديال موان إكس، سي لا ميم شوز. كوسينوس، لاكس دي كوسينوس ولا لاكس دي إكس، سي لا ميم شوز، إلا قال كوسينوس ديال موان إكس. داكور. شنو كنشوف مثلا بالنسبة لسينوس ديال إكس هو هذا، سينوس ديال موان إكس هو هذا، دونك ils sont symétriques. لو سينوس ديال إكس هو موان سينوس ناقص ديال هاد العدد، ils sont symétriques موان لو سينوس ديال ديال موان إكس. صافي. نمشيو لا طونجونت. طونجونت نقدرو نستعملو سينوس على كوسينوس، ولا نستعملو هاد الآخر، هاد العدد هاد لاكس ديال لا طونجونت. لا طونجونت ديال إكس كتكون بوزيتيف، وعاوتاني لا طونجونت ديال موان إكس غادي تكون لتحت، غادي تكون نيجاتيف، ونفس المسافة على أو. دونك طونجونت ديال إكس كيساوي موان طونجونت ديال موان إكس، موان طونجونت ديال موان إكس. صافي. هادي بالنسبة لما يخص كوسينوس إكس مع سينوس إكس إلى آخره. نقدر نهضر على واحد المسألة أخرى، قلنا إكس مع إكس زائد دو كاب بي راه كينطبقو على نفس العدد، دونك منطبقان، على أساس نقولو إكس يوافق إكس بترديد 2 بي. دونك كوسينوس ديال العدد إكس زائد دو كاب بي، هادي من بين لي فورم دو ترانسفورماسيون اللي كانوا عندنا، إيكال شحال كوسينوس إكس سينوس ديال إكس زائد دو كاب بي حتى هو، ولا ناقص دو كاب حيت كيابارتيان زد، إيكال سينوس ديال إكس. طونجونت حتى هي ملي كنرجعو لنفس العدد، طونجونت إكس زائد دو كاب بي كالا طونجونت إكس. وعاد في طونجونت زايدة واحد الحاجة أخرى، طونجونت ديال إكس مع طونجونت ديال العدد اللي غادي يكون هنا، غادي يكون عندهم نفس لا طونجونت. شكون هو العدد اللي غادي يكون هنا؟ إلا كان هذا هو ألور زيرو، هنا بي سور دو، هنا بي، هنا زائد هاد المسافة هادي، المسافة هادي هي إكس، مسافة القياس ديال القوس هي إكس، ولا نقولو هاد الزاوية كاملة من زيرو حتى لبي بالراديون زائد هاد الزاوية هادي إكس، دونك بي زائد إكس هنا. دونك سواء دابا هاد النقطة مع هاد النقطة نقدرو ندمجوهم في حالة وحدة، غادي نكتبو طونجونت ديال إكس زائد بي إيكال طونجونت ديال إكس. كاب بي بلاتي، كاب بي غلط، زائد كاب بي كيساوي طونجونت إكس. حنا مكنقتصروش هنايا على هاد العدد إكس فقط، إذا كاين إكس وكاين حتى بي زائد إكس. ألور هاد ديال ناقص إكس مع إكس الممثل ديالو. نمشيو دابا للعدد اللي غادي يكون هنا. ألور صغرنا هادي بزاف وقربنا هادو بزاف. واخا
نمسحو هادي ونصغروها شوية باش يكون عندنا شوية ليسباس. ها هي طونجونت إكس. دابا نمشيو للعدد اللي غادي يكون هنا. العدد اللي غادي يكون هنايا هو شحال؟ إلا كان هذا إكس هذا حتى لبي وشحال باش كنرجعو هنا؟ كنرجعو لإكس، دونك غادي يكون هذا بي ناقص إكس وهنا بي زائد إكس صافي. ألور دابا غادي نشوفو العلاقة ما بين إكس مع بي ناقص إكس. مثلا كوسينوس ديال إكس مع كوسينوس بي ناقص إكس، كوسينوس ديال إكس مع كوسينوس بي موان إكس. شكون هي العلاقة بيناتهم؟ لاحظوا بلي هذا موجب هذا سالب، دونك هذا يقال موان هذا، نفس المسافة، نفس المسافة من حيين متعاكسان. ألور نشوفو السينوس ديال إكس مع السينوس ديال بي موان إكس سي لو ميم سينوس هنا، إيكالا سينوس ديال بي موان إكس. نشوفو عاود طونجونت ديال إكس مع طونجونت ديال بي موان إكس. هاكا لا طونجونت ديال إكس هي هادي، لا طونجونت ديال بي موان إكس غادي تكون شي حاجة بحال هاكا. عندها علاقة بطونجونت موان إكس، كتساوي طونجونت بي موان إكس إيكالا طونجونت موان إكس. إذا شحال كتساوي؟ وحدة سالبة وحدة موجبة، دونك موان طونجونت ديال بي موان إكس. إذا كنعاود نذكر بهاد لي فورمول هادي وصافي. وكنا درنا واحد الطريقة أنه كتساوي طونجونت إكس هي سينوس إكس على كوسينوس إكس. شكون هي سينوس إكس؟ هي سينوس بي موان إكس على موان على كوسينوس بي موان إكس اللي هي موان كوسينوس إكس. كتلقى واحد العدد سالب. هذا فيما يخص بي موان إكس مع العلاقة ديالو مع إكس. نمشيو لبي زائد إكس. بي زائد إكس إلا هضرنا على كوسينوس، كوسينوس إكس مع كوسينوس بي زائد إكس. اش كنلاحظو؟ سي موان، واحد فيهم يلقى موان ديال الآخر، موان كوسينوس ديال بي زائد إكس. الآخر سينوس ديال بي زائد إكس مع سينوس إكس متقابلين حتى هما يسون سيمتريك. سينوس ديال إكس إيكال موان سينوس ديال بي زائد إكس. داكور. نخرج مكنحفظهمش، كنشوف الدائرة كنخرجهم. عاود تاني نمشيو لطونجونت ديال بي زائد إكس ولا طونجونت إكس، يلاه بحال كنبداو حنا بإكس، نبداو بإكس. طونجونت إكس شحال كتساوي؟ بالنسبة لهاد طونجونت بي زائد إكس سي لا ميم. طونجونت بي زائد إكس لو ميم نومبر سي. ألوغ طونجونت بي زائد إكس. نمشيو عاوتاني شنوخر هادو إكس المماثل ديالو موان إكس، هادشي اللي كاين. بي زائد إكس بناقص إكس. نمشيو دابا لبي سور دو، نستعملو بي سور دو. بي سور دو هنايا غادي تكون هنا، موان بي سور دو غادي تكون هنا. نقدرو نديرو واحد الشكل آخر. درنا واحد إكس صغير هنايا كنصغروه بزاف، يعني المسافة ولا هاد الزاوية هادي ولا قياس إلى القوس الصغير. ألوغ غادي نمشيو عاود لهنا. بي سور دو حنا وصلناها، الحل الموجب ديما هو هذا لو سونس بوزيتيف. غادي نرجعو بإكس، نرجعو بقياس هاد القوس، يعني عندك البركة تاخد هاد القياس غادي ترجع بيه هنا. هذا هو بي سور دو موان إكس. وإلا زدتي هنا زائد إكس غادي تولي هذا هو بي سور دو بليس إكس. نفس الشيء هادشي اللي قلنا بي سور دو غادي نقولو هنا موان بي سور دو. هاد العدد اللي غادي يكون هنا هو ألوغ جيتي من صفر ونتا غادي حتى لموان بي سور دو. بغيتي تمشي في المنحى الموجب زائد إكس، موان بي سور دو زائد إكس. تمشي في المنحى السالب غادي دير موان بي سور دو ياك ناقص إكس باش نمشيو في المنحى السالب. اش كنخربق أنا عطوندي بلاتي نعاودو هادشي. واخا نمسح هادشي بشوية علينا حتى نشوفو واش كنديرو. هذا هو إكس في المنحى الموجب اللي هو عدد موجب. إلا جيتي في المنحى الموجب يعني جيتي هكا غادي دير زائد إكس، هذا هو زائد إكس. إلا جيتي في المنحى السالب غادي دير ناقص إكس.
حيت ناقص إكس راه غادي يكون هنا، هذا هو ناقص إكس. دابا مشينا في المنحى السالب هنا، هنا المنحى الموجب، هنا المنحى السالب، صافي. دونك دابا غادي نشوفو نديرو الإسقاط هنايا، نديرو الإسقاط هنا، نديرو الإسقاط هنايا، نديرو الإسقاط، نفس الشيء، نفس الشيء، نفس الشيء. ألوغ أشنو عندي؟ كوسينوس ديال إكس، نبداو به هو هذا. هاد كوسينوس ديال إكس العلاقة ديالو مع بي سور دو موان إكس ولا بي سور دو زائد إكس، العلاقة ديالو معها كوسينوس إكس هو هاد المسافة. اش كنلاحظو هنايا بي سور دو ها كوسينوس ديالها هو هذا، حنا غادي نحتاجو هاد المسافة هادي اللي كبيرة بحال الأخرى، هي هاديك المسافة اللي كاينة عند كوسينوس، هي هادي اللي كاينة عند كوسينوس، نفس المسافة. دونك كوسينوس إكس يساوي كوسينوس بي سور دو موان إكس، بي سور دو موان إكس. والسينوس شحال؟ سينوس ديال إكس هو هادي، سينوس ديال إكس ديرو له المغاير، ها هو السينوس ديال إكس هو هاد المسافة، صافي. اش كتمثل بالنسبة لهاد النسب المثلثية بوغ لي رابور تريغونومتري ديال بي سور دو موان إكس، هي هاد المسافة هادي. وفي المنحى الموجب ديما هادشي. دونك غادي يعطينا إت إيكال كومبيان، شحال، يلا نخليوها بهاد اللون، يساوي الوغ سينوس إكس قلنا هي هادي، هي كوسينوس بي سور دو موان إكس، كوسينوس بي سور دو موان إكس. نسيت نزيد القوس حسن باش ميكونش لي كونفيزيون، خصو يتزاد القوس، كوسينوس بي سور دو موان إكس، داكور. نمشيو عاوتاني لطونجونت، طونجونت اشنو لقينا في طونجونت؟ لقينا بلي طونجونت إكس كتساوي طونجونت ديال اش؟ هي سينوس على كوسينوس، هي سينوس إكس على كوسينوس إكس. شكون هي سينوس إكس؟ كوسينوس هذا على اشنو درت هنا؟ بلاتي راه غلطت أنا، بلاتي راه غلطت أنايا. كوسينوس إكس هو هذا، هو سينوس بي سور دو موان إكس، سينوس سينوس. أنا راه باينة هاد المسألة هادي واضحة. كوسينوس ديال إكس هو هاد المسافة اللي بالكحل كاملة، ها هي نعاودوها، كتساوي شحال؟ كتساوي سينوس، سينوس ديال هاد العدد بي سور دو موان إكس، صافي. دابا طونجونت، طونجونت إكس غادي تعطينا ديما راه سينوس إكس على كوسينوس إكس، حنا كنعاودو نرهنو عليها، إيكالا كومبيان سينوس إكس هي كوسينوس ديال بي سور دو موان إكس على سينوس ديال بي سور دو موان إكس. داكشي اللي لقينا ليه. كوسينوس على سينوس هي المقلوب ديال واحد على سينوس على كوسينوس هي واحد على طونجونت، صافي. دونك هادي كاملة كتعطينا واحد على طونجونت ديال إكس، واحد على طونجونت ديال إكس. تقدر تشوفها مزيانيا، تقدر تبان لك مزيانيا. شنو هما الآخرين اللي بقاو؟ بقات لينا دابا مثلا بي سور دو زايد إكس، العلاقة ديالها مع النسب ديال إكس. ألوغ عاوتاني كوسينوس ديال بي سور دو زائد إكس مثلا، يلاه بي سور دو زائد إكس شحال كتساوي بالنسبة للكوسينوس ولا سينوس ديال إكس؟ ألوغ الكوسينوس ديال هذا هو هذا، سالب في هاد الحالة. شحال كيساوي العلاقة ديالو مع الكوسينوس ولا سينوس ديال إكس؟ كتساوي سينوس ديال إكس ولكن بموان، حيت هذا المنحى السالب، دونك هذا المنحى الموجب غادي يكون موان سينوس ديال إكس. لا واش كنلاحظوا الملاحظة اللي كاينة أنه ملي كتكون عندي هاد بي سور دو موان إكس ولا بي سور دو بلس إكس، كوسينوس كيولي سينوس، راه شفناها وقلنا زاويتان متتامتان في المثلث إلا عقلتو العام الفايت.
كوسينوس ديال هادي هو السينوس ديال هادي والعكس. زاوية مستمتة المجموع ديال القياسات ديالهم هي بي سور دو ولا 90 درجة. الوغ سينوس ديال كنسجلو بعدا سينوس ديال بي سور دو زائد إكس حتى هي راه نشوفو كيفاش بنفس الطريقة. داكوغ فهمنا الطريقة مزيان. بنفس الطريقة كيما درنا وحدة وحدة بدا تخطط مع راسك ورسم الدائرة بدا تلاحظ مزيان حتى تلقاهم. غادي تلقى ديال حنا درنا بي سور دو موان إكس بي سور دو بلوس إكس تقدر تخرج موان بي سور دو بلوس إكس موان بي سور دو موان إكس حتى هما نفس الفكرة. داكوغ وحدة وحدة عليك خطط مع راسك زوق داكشي مزيان حتى تلقى. مثلا دابا نمشيو لواحد ليكزيرسيس قلنا نمشيو لهاد ليكزيرسيس اللي كان اشنو كان عندنا في ليكزيرسيس